شكون هو عباس محمد اسلام؟ عباس محمد اسلام un amoureux de théâtre، مجنون على المسرح. كاين بالعمل الساقيه، مسرح جهوي سوق هراس، كذلك نأطر ورشه للاطفال. واش هو مدى تجاوب الاطفال في الورشه؟ الاطفال عجبوني بزاف، العمل معهم شاق لكن في النهايه ممتع. الاتجاه تاع الورشه هذه تفعيل ميولات الاطفال المسرحيه في مرحله التحول الرقمي. والله تجاوبوا الورشه، ماذا بيا الورشه هذه ما تحبسش، لانه نتمنى من خلال هذه الورشه تكون عندنا ورشه نموذجيه ان شاء الله. من خلال الورشه هذه رانا نوجدوا عمل حول يعني التحول الرقمي وكذا. الموضوع مختار من الاطفال، احنا ما الا مؤطرين. واش راكم توجدونا للمهرجان؟ ان شاء الله وجدنا la clôture، 10 دقائق تتقدم من طرف الاطفال. نتمنى يعجبهم. لا، اني قلت لك العمل مع الاطفال عمل شاق لكن في النهايه ممتع. كي نخدم مع الاطفال نحس روحي انا نخدم في روضه ولا في بستان، لاني نتعب جسديا لكن نرتاح نفسيا، لكن لما نتعاملوا مع الكبار نتعبوا نفسيا وجسديا. واش تقول لجمهور المسرح؟ واش راح نقول لجمهور المسرح؟ نتمنى ماشي يخلص المهرجان يهجر الجمهور. كذلك نتمنى من اهل المسرح يقدموا اعمال في مستوى الجمهور، لان الاعمال اللي ما تحركش وجدان القاعه، وجدان الجمهور، عمل عقيم. شكرا.